طب مالها الحريم؟ الست بتقف ورا الراجل، والست المصريه مالها يعني؟ طب بالنسبه للست السعوديه؟ السعوديه برضه كويسه. بالنسبه لك شايفه الراجل ازاي الايام دي؟ مفيش راجل بقى راجل. ايام ابويا كان في راجل. طب انا بالنسبه لك ايه؟ معرفش، انا معرفش يعني انت بتعملي ايه لجوزك بصراحه؟ بصراحه بقف جنبه لو هو مفيش شغل، انا اقف مكانه اشتغل واساعده وما اخلوش محتاج. ست اصيله الحمد لله بجد والله، وربنا يخليك. ما بتنكديش على جوزك؟ لا عمري بجد والله. والله العظيم عمري. بصراحه اخر مره نكدت عليك كانت امتى؟ دلوقتي والله. عملت له ايه؟ خليت الحكومه تجيله. مين ده؟ جوزي. تمام. الصراحه انا مش هلاقي راجل زي